70 Prophètes. 70 60. C'est fascinant. وهادو هما الجمرات. وين؟ هذا l'immeuble كبير. ايه. هذا هو الجمرات. بصح وين يرفدوهم؟ درك نشوف. شفتي هذوك les tentes البيض هذوك الفوق؟ اللي فوقهم. الفوق الكبار هذوك. ايه. تحتهم الجمرات وهذوك des étages. ايه. او كاين حوض كبير. بعد كي يرفدوا الناس يرفدوا. من بعد كي يطيشوا، من بعد خلاص كي خلاص يهزوا يعاودوا يطيشوه في بين الميدان. حنا واش نديروا كي نجيو؟ نطلعوا ندخلوا منها، كل واحد منين يجي. جماعة الطرق. جماعة الطرق ساكنين ورا الجبل هذا، فيجيو مع les tunnels هادو.